تيجي مقرمش كما كتشوفوا. السلام عليكم ورحمه الله، مرحبا بكم اليوم معنا فيديو جديد. اليوم غادي نحضروا معكم سمان معمر في الفران، كيجي اكثر من رائع. ندوزو دابا المقادير وطريقه التحضير. لهاد العجين غادي نحتاجو عندنا هنا 600 غرام ديال الدقيق بيض، عندنا 250 غرام ديال الفينو، معلقه ديال الخميره ديال الحلوى، معلقه السكر باش كتعطينا داك اللون احمر، ناخدو 2 معالق ديال الزيت، شويه ديال الملحه كتبقى حسب الذوق، وعندنا الماء مروبيني باش غادي نعجن. غادي نخلطو كاع المكونات. غنبداو نضيفو الماء بشويه بشويه تتجمع لينا العجينه. بعد ما جمعنا العجينه ديالنا غادي نغطيوها ونخليوها ترتاح. ندوزو دابا نحضروا الحشوه باش غادي نعمروا. غادي نديرو شويه ديال الزيت في المقله باش غادي نحضروا الحشوه. عندنا هنا 2 بصلات كبار مشلضين، نخليو البصله تتشحر، عاد غنضيفو عليها الكفته. ما تشحرات البصله شويه كنضيفو عليها الكفته، كنحركوها مزيان باش تفتت لينا ما تبقاش مجموعه. نضيفو عليها التوابل، غنحتاجو شويه ديال الفلفله حمراء، الخرقوم، الكمون، شويه القزبر، البزار والملحه. غادي نضيفو شويه ديال الهريسه، غنضيفو عليها شويه الربيع، قزبر ومعدنوس. دابا غادي نحركو نخليوها تنشف لينا من الماء صافي ونطفيو عليها. بعد ما خلينا العجينه ارتاحت غادي نحيدوها من الاناء. غادي نقسموها، نقسموها هكا بشكل كويرات. بهذا الشكل. بعد ما كورناهم غادي نغطيوهم ونخليوهم يرتاحوا واحد 10 دقائق. بعد ما خلينا العجينه ديالنا ترتاحت غناخدو هنا شويه ديال الزيت، هنا الزبده مذابه، دابا غادي نقرصو هنا بشويه ديال الزيت. نطلقوها مزيان. بعد ما طلقنا العجينه ديالنا ناخدو شويه د الزبده
ندهنو هاكا نسرحو عليها كلها من الجناب. غادي نطويو غادي نطلقو وحده اخرى. غندهنو عتيه بالزبده. غادي نضوبلوهم نديرو وحده في قلب وحده. غادي نستمروا بنفس الطريقه تنكملوهم. غادي ناخذ شويه ديال النشا ونطلقوا به العجينه ديالنا بعد ما ارتاحت. كناخذوا الاولى اللي بدينا بها هي اللي غادي نبداو بها دابا. نطلقوهم بحال هذا الشكل. بعد ما طلقناها كنخليوها شويه غليظه، ما نرقوش بزاف. غادي نقسموها دابا على جوج. غادي نقسموها، قسمناها دابا على 4. الشوا بعد ما بردت اللي طيبنا غادي ناخدو الطرف اللي قطعنا نديرو واحد فوق واحد بحال هذا الشكل، ونضغطو عليه من الجناب. لان شي واحد كبير نقصو منه شويه. غناخدو هاد الجناب بحال هكا نطويو كنورقو بحال هكا. وناخدو هكا شرائط كتزين بهاد الطريقه. ديرهم هكا من الجناب شويه بهذا الشكل.
على هاد الطريقة كتزين. دابا غندوزو للشكل الثاني، نديرو العمارة على هاد الشكل. غادي نطويوهم هكا، نضغطو عليهم من الجناب، نديرو ليهم هاد الشكل. نديرهم على شكل قلب بهاد الطريقة. نعاود معكم واحدة أخرى، مرة نضغطو عليهم من الجناب باش ميتحلوش لينا في الطياب. نجيبو هاد الروس من هنا، كنضغطو عليهم هكا تندخلوهم. خطينا بيضة وطربناها، دابا غادي ندهنوهم. ضروري تكونوا دايرين الفران يسخن من قبل. هذا هو المسمى اللي حضرنا معكم اليوم، كيجي لذيذ بزاف وكيجي مقرمش سهل في التحضير. الى عجبكم الفيديو ديال اليوم ديروا لايك واشتراك في القناه وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد.